السلام عليكم الخوت، تحياتكم. هذا هو وليد الركراكي، التشكيلة يقدم تشكيلة مزيانة، هما جوج حوايج ما ديتهمش، بوفال ياسين بوفتيني يلعب مع مدافع، هذا خاصك ديهم مدافع، اصلا خصنا الدفاع دير تقدم مع المنتخب المحلي مزيان، كنا ولا كتجي دي تعيط له. بن صغير ما تيلعبش مع فرقته، كنت تلعب واحد كدي بوفال، هادو خيبر كاس افريقيا ومونديال وشحال من حاجة مزيان. وباش نصير درتيها حب، ديتيها عزيز على حبا، مع كويري ما تلعب مع فرقته ضعيف، نصير ما كاينش مشكل، ديتيها درتي مع جي تكون كاس افريقيا ما كاينش مشكل، ولكن بن صغير بلاص بوفال، خاص يكون بوفال. وياسين بوفتيني خص تعيط له، خصنا الدفاع، خص تعيط بوفتيني، ياسين بوفتيني مدافع مزيان، مع تيقدم مع المنتخب المحلي مزيان. غادي خلي على الله كاس افريقيا، ولكن دينا كاس افريقيا معززه اللي ديناه صراحة تقال. هادشي اللي كاين الخوت.